على بركة الله هنقول بسم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل وقت وحين. النهارده إن شاء الله هنعمل مع بعض الشاي العدني أو الشاي الملبن، نفس فكرة شاي الكرك ولكن باختلاف حاجة بسيطة جدا. نقول بسم الله. وأول حاجة معانا البرد بتاعنا، كوباية من المية، معلقة كبيرة من الشاي، معلقة صغيرة من القرنفل، معلقة صغيرة من الهيل أو الحبهان، معلقتين من السكر. في البرد هنزل بكوباية المية وهحط المصفى بتاعتي، وبعد كده هحط فيها معلقة كبيرة من الشاي، معلقتين من السكر، والسكر حسب الرغبة ممكن تزودي وممكن تقللي. وبعد كده القرنفل، معلقة صغيرة من الحبهان، وتفتحيه كده قبل ما تحطيه عشان نكهته تظهر معاكي وتقوى. بلاش تحطي رشه جوز الطيب لانها لا تفضل اليومين دول. كل الكلام ده مع بعضه على نار يغلي لمده 10 دقائق. بعد كده نضيف اللبن ونسيبه يغلي لمده 10 دقائق كمان، والغطا مكشوف علشان ما يفورش ويبهدل البوتاجاز ويبهدل الدنيا. ريحته جدا طلعت جميله قوي قوي. بعد كده تصفيه في البراد وتقدميه بالف هنا وشفا وتشربي احلى شاي وتصحصحي وتصبحي زي ما بنقول. ما تنسيش بقى اللايك والاشتراك او سبسكرايب وتفعلي زر الجرس. دمتم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.